الدري صغير في عمره 5 سنين كيعاني من كزيمه في الجلد ديالو اللي كانت معذباه ملي كانت عنده قل من عام. هذه التجربة دارت على واحد الدري اللي كان كيعاني من هذا المشكل هذا، ووالديه كانوا كيعانيوا معاه، والدري صغير مسكين كان كيعاني ديال بصح، يعني تيتعذب، كيضل النهار كامل هو كيحك والجلد ديالو كيبدا يسيل بالدم. ملي الوالدين مشاو كيستاشروا مع اختصاصيين في هذه المسالة هذه، خصوصا المجال ديال التغذيه، اشنو لقاو؟ لقاو الدري باللي عنده حساسية خايبة من الحليب والمشتقات ديالو واي منتج فيه ريحه الحليب. الناس اللي كيقول لك لا الحليب ودانون وداك الشيء ضروري للدراري الصغار باش يكبروا، حيت الكالسيوم، حيت العظام، حيت ديك الروينه، حيت داك الكذوب ديال الاشهارات، هادشي راه ما منوش. داك الدري ملي حيدوا ليه الحليب والمشتقات ديالو واي حاجة كان كياكلها في الداخل فيها تصنع ريحه الحليب، الدري في مده ما كاملاش ديال شهرين تحسنات الحالة ديالو بواحد الشكل اللي هو ملحوظ.